أحبائي في الله، أحبائي في الإنسانية، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. تحياتي لحضراتكم أينما كنتم وحينما تواصلتم معنا، وإلى حضراتكم حلقة مميزة وفيها هنهدي حضراتكم 3 هدايا أرجو تكون قيمة. الأولى عبارة عن وصفة الحقيقة رائعة وبسيطة جدا لعلاج الإمساك، خاصة الإمساك المزمن، سواء طبعا للكبار أو للصغار على السواء. الهدية الثانية هي عبارة عن وصفة أخرى لعلاج السعال الناتج عن التهاب الحنجرة أو ذبحة الصوت. طبعا الكلام ده بيحصل في أو من أثر الهواء البارد في الشتاء، وموسم الشتاء كل سنة وحضراتكم طيبين داخل أهو. ففي ناس بتاخد زي إيه، بيسموها لفحة هواء أو برد أو كده، فدي الوصفة ديت هتبقى مفيدة ليهم جدا. الهدية الثالثة عبارة عن موقع طبي جديد، تطبيق يعني حضراتكم بتخشوا عليه، وهقول لكم تفاصيله وفوائده بالتفصيل. هنبدأ مع بعض كده الحلقة. أول فقرة اللي احنا قلنا عليها اللي هي الوصفة اللي تخص الإمساك وعلاجه بطريقة بسيطة زي ما قلت لحضراتكم وسهلة جدا. الحقيقة الوصفة اسمها وصفة التفاح المشوي والتفاح الطازج. المقادير كالتالي موجودة قدامكم برضو على الشاشة. هنجيب حوالي 3 كيلو تفاح، حوالي 15 تفاحة. هنخصص 7 منهم، ده هيبقى تناولهم بطريقة مباشرة. هقولكوا ازاي. ال7 أو ال8 اللي هم المتبقيين هيتم إدراجهم في عمل الإيه التفاح المشوي، وأقول لكم على الطريقة اللي هنعمل بيها التفاح المشوي. طريقة التفاح المشوي، هنجيب اللي هم ال8 تفاحات اللي أنا قلت لحضراتكم عليهم، ومعلقتين زبدة، معلقة متوسطة كده، 5 جرام سكر نبات، معلقتين صغيرين ينسون. طيب نخش على الطريقة. هنجهز التفاحات ال8 بان احنا هنعمل زي كده، هنقور التفاح زي البتنجان بالظبط عشان نخرج البذور منه، والصورة واضحة قدام حضراتكم. كل العملية كلها ان انا المنطقة اللي فيها البذر بتاع التفاح بطلعها بره، وفي نفس الوقت بفضي مكان علشان الحشو اللي انا هحطه، وطبعا واضح في الصورة لحضراتكم. الخطوة التانية بغلي المعلقتين اليانسون في كوب ونص او كوبين مية، زي طريقة عمل الشاي بالظبط. وبعد كده هنصفي اليانسون ونجهزه في، هيطلع تقريبا حوالي كوب، نجهزه عندنا. الخطوة الثالثة هنبدأ نحلي مغلي اليانسون بسكر النبات، اللي هما 5 جرام سكر نبات. هندوبهم في اليانسون لغاية لما يدوبوا تماما، ونضيف الزبدة، معلقة الزبدة أو معلقتين الزبدة الصغيرين على المشروب أو على اليانسون، ونبقى احنا كده جاهزين. هنجيب ال8 تفاحات ونحشي اللي هي الفتحات اللي احنا فتحناها في التفاح ديت بالايه، نحط في كل فتحة من
فتحات التفاح شوية من اللي هو اليانسون مع سكر النبات مع الزبدة. تمام كده. طيب هناخد ال8 تفاحات نحطهم في طاسة، طاسة تكون ما تكونش تيفال على فكرة، لا يفضل تيفال، ألمونيوم عادي. ونحطهم في فرن. الفرن بنكون مولعين عليه تلت ساعة قبل ما ندخل الصينية، وبعد كده بنحط الصينية في وسط الفرن ونسيبها 20 دقيقة بالظبط. 25 دقيقة كافي جدا. وبعد كده بنخرج الطاسة بالتفاحات. كده التفاحات جاهزين لان حضرتك تتناولهم. ولو حبيت انك او حبيتي انك تضيفي مزيج من عسل النحل او قطع الفراولة المقطعة الى شرايح بعد طبعا ما تبرد التفاحات، لمن ليس لديهم سكري، او تؤكل هكذا سيان. يبقى كده كل يوم الساعة 6 مساء يتم تناول تفاحتين من التفاح المشوي اللي احنا بالطريقة اللي احنا قلنا عليها. والصبح على الفطار، او قبل الفطار بساعتين بالظبط يتم تناول تفاحة كاملة. تناول تفاحة اول ما تصحى من النوم، بتاكل التفاحة، بتقعد ساعتين متاكلش اي حاجة، وبعد كده افطر عادي، اتغدى عادي. الساعة 6 مساء هو ده هيبقى العشاء بتاعك. بتاخد التفاحتين من التفاحات المشوية لمدة 4 أيام. التفاح اللي هو الطازج 7 أيام. التفاح المشوي 4 أيام بس كافي. هتلاقي إن شاء الله بالنسبة لموضوع الإمساك ده انتهى تماما. واللي حالته يعني عنده إمساك مزمن وهتبدأ تسهل معاه الأمور، وممكن يكمل اللي هو يعني العملية صعبة شوية معاه، يكمل أسبوع من التفاح المشوي. الفقرة التانية اللي هي قلنا عليها الوصفة اللي هي بتاعت علاج السعال والتهاب الحنجرة وذبحة الصوت. هنستخدم برضو التفاح المشوي، بس بدل ما هنحط اللي هو اليانسون وسكر نبات، هنحط زعفران. هنحط يعني ربع معلقة زعفران، خد لكم، في كل تفاحة ربع معلقة أو أقل كمان مش مشكلة. خلاص. وبيتم برضو التناول نفس العملية لمدة، بس هنا بقى لمدة أسبوع. تفاح مشوي، تفاحتين مشوي، الساعة 6 مساء. والصبح لما تصحى برضو بتاخد تفاحة وتبدأ فطارك بعدها بساعتين. طريقة سهلة بسيطة، وهتشوفوا حضراتكم نتائج إن شاء الله مبهرة الحقيقة. الفقرة الثالثة اللي بقول لحضراتكم عليها، وهي عبارة عن موقع وتطبيق طبي جديد لكل اللي عايز يتواصل بسهولة مع من أي دولة بأطباء أكفاء سواء في أوروبا أو في أمريكا. طبعا الميزة هنا إيه بقى؟ إن يعني بتوفر بدل ما حضرتك تسافر وما انتش عارف لسه هتكشف وهتعمل والكلام ده كله، لا، ممكن النهاردة عن طريق التواصل بتتكلم، بترد عليك طبيب معين، بيدوك الطبيب المتخصص، بتقول له الحالة، بيقول لك والله مثلا خد الدواء الفلاني وهيديك اللينك اللي تجيب منه الدواء، او ان اعمل لي تحاليل كذا او كذا او كذا، او اعمل لي كشوفات كذا وكذا وكذا، وبتبعتها له
يقول لك على أو ينصحك النصيحة اللي هي تفيدك واللي تكون أفضل ليك. يعني كده حالة وحيدة بس اللي هيضطر اللي هو يسافر، اللي هو هيعمل أي مثلا عملية أو أي أوبريشن ولا حاجة، هي دي الحالة الوحيدة اللي هيبقى فيها اضطرار للسفر. عدا كده ممكن حضرتك تحل مشاكلك أو مشاكل كتيرة جدا صحية بمجرد مكالمة مع طبيب مختص وأطباء على أعلى الحال. وطبعا أنا سايب لحضراتكم على الشاشة كل التفاصيل اللي تخص هذا الموقع أو هذا التطبيق. اللي يشعر ان هذا الموقع ممكن يقدم له خدمة او يفيده بدل من السفر الا بالضرورة، قدامه الموقع وقدامه التليفون وازاي يتصل وكل حاجة. وارجو انها تكون فيها فايدة حتى ولو لبعض من حضراتكم. تعالوا دلوقتي نبص على بعض الفوائد الجميلة جدا الحقيقة للتفاح وفوائد الزعفران وفوائد اليانسون. الحقيقة قريت مقال عجبني جدا للدكتور كريم مأمون، اتكلم فيه عن فوائد التفاح الأخضر بالذات على فكرة، وهو أفضل أنواع التفاح. تفاح فيه منه الأحمر وفيه الأصفر وفيه الأخضر. تصوروا حضراتكم أفضل تفاح غذائيا هو التفاح الأخضر الحقيقة، لأنه فعلا الحقيقة غني جدا بمضادات الأكسدة، مهمة جدا لصحة حضرتك، وفي أحماض أمينية وفيتامينات A و B و C، ألياف غذائية، معادن، بوتاسيوم، مغنيسيوم، نحاس وزنك وحديد. تعالوا مع بعض كده نشوف فوائد اليانسون. الحقيقة مهدئ للأعصاب ومسكن للمغص والسعال، منشط للهضم، مدر للبول. الحقيقة برضو بيساعد جدا في إخراج البلغم من الناس اللي عندها برد. بيسكن المغص المعوي، ويمكن بينفع جدا سواء الأطفال أو الكبار، وينفع برضو في طرد الغازات. والحقيقة اليانسون ليه فوائد كتيرة جدا، في خاصة بما يخص الكحة وتهدئة الصدر والتنفس. الزعفران يا حضرات ليه فوائد على فكرة كتيرة جدا، بيقي من أمراض كتير، مضاد للاكتئاب، بيحمي القلب وضغط الدم. الحقيقة مفيد جدا للبشرة، خاصة بشرة اليدين والوجه. وده يعني برضو على فكرة من ضمن الحاجات اللي هي الحقيقة جميلة جدا للسيدات. بيعالج حب الشباب، الجلد الجاف، وبيعالج تساقط الشعر. كان معكم جمال رضوان، تحياتي لحضراتكم وتمنياتي الطيبة بصحة وعافية متكاملة، وإلى اللقاء في حلقات أخرى قادمة، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.